السلام عليكم. رسالة أولى قصيرة وسريعة للعصابات المسلحة بالقطر الجزائري المسماة زورا بالجيش الشعبي الجزائري، وهي طبعا ما هي الجيش وما عندها حتى علاقة بشعبنا بالقطر الجزائري اللي هو أول ضحاياها. عصابات منظمة مسلحة يعني بأسلحة ثقيلة، سوخوي و S 400 و S 500، حتى تقمع شعبنا وتسلبه ثروته وحريته وكرامته ورزقه. على كل حال ما اكتفاوش بأكثر من 40 مليون ضحية وتعداوا يعني للشعب التونسي المسكين الأعزل، وحطوا يديهم في دين الدكتاتور ويدعموا فيه يوما بعد يوم، والضغط قاعد يكثر عليه. أنا نحذرهم بسرعة وعجالة، كل ما تكثروا الضغط تعرفوا أنه الانفجار باش يكون أكبر وباش يكون أوسع. هل ضامنين أنه مش باش ينفجر عليكم ويقطع أيديكم ويحرقكم بالنار قريبا؟ في المرة الفارطة الانفجار اختار أنه يشرق وخذا ثنية ليبيا ومصر وسوريا وواصل يعني حتى نحو البحرين. هل ضامنين المرة هذه أنه مش باش يغرب وأنه نهايتكم باش تكون على يديه هو بفعل أيديكم وبالتواطؤ والتآمر متاعكم؟ فكروا مليح، التمرد القادم عليكم أنتم.